السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فاتي باتيسري. الوصفة ديال اليوم ان شاء الله غتكون عبارة عن ماكارون بطريقة مبسطة، وغنطيبو فقط في الفرن ديال الغاز. وغادي ندوز دابا المقادير وطريقة التحضير. ما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. يلا باش ندوزو المقادير. بالنسبة للمقادير عندي 100 غرام من السكر سنيدة، 100 غرام ديال بياض البيض، 100 غرام ديال اللوز بودرة، 100 غرام ديال السكر ثقيل، ملعقة صغيرة من الكاكاو المر، او ممكن تستخدموا هاد ملون جيل اللي كيكون على هاد الشكل في اي لون حبيتو. انا بغيت نديروه في المارو، غندير المكرون ديالي في المارو. داكشي علاش غندير بودره الكاكاو، معلقه من بودره الكاكاو. ممكن كيف ما قلت لكم ديروا ملون غذائي على شكل جيل. ودابا ندوزو لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير اول حاجه غادي ناخذ بودره اللوز اللي عندنا، وغادي نحاولوا نعاودو نغربلوها. انا كلشي غربلته من قبل، غربلت بودره اللوز وغربلت السكر الثقيل، ودابا غادي نعاود نغربلوهم المره الثانيه. ودابا غادي نحاولوا ندمجوا هاد العناصر مع بعض. بصراحه هذا المكرون راه ماشي صعيب، هو كيبغي غير تطبقي الشروط ديالو كيف ما هي وغيصدق معكم ان شاء الله. تبعوا معايا خطوه بخطوه. ودابا غادي نخلي هذا الخليط ديالي جانبا، وهنا غادي نضيف بياض البيض 100 غرام. بالنسبه للمول فاش هذا فاش غنخلط خصو يكون ما فيه حتى قطره ديال الماء، وحتى الطراب باش غادي نخدم حتى هو الا كان فيه الماء خصنا نمسحوه مزيان. ما خاص حتى قطره الماء تكون لينا في الاواني باش غنخدموا. المهم غندير 100 غرام ديال بياض البيض، وغادي ندير القليل من السكر خشن، وغادي نبدا نطلع في المورانغ ديالي ونبدا نضيف السكر تدريجيا.
البنات غنبقاو نخلطو مره نقلبو. الا كان الخليط ديالنا باقي كينزل على هذا الشكل يعني مازال خصو يطلع المرانك ديالي. غادي نعاود نقلب، باقي خاصو مازال غير واحد شويه باش نحصلوا على داك كيف ما كيقولوا منقار. كيف ما كتشوفوا الخليط ديالي خصو يكون على هذا الشكل. دابا المورانك ديالي راه واجد. كنعتذر البنات نسيت ما قلت لكم، هنا فاش غنطلعوا المورانك ديالنا غادي نضيفوا ليه معلقه ديال الكاكاو المور. وكيف ما قلت لكم ممكن تستعملوا المنكهات جيل اللي كيكون على هذا الشكل كيف ما وريتكم في اول حلقه. انا بغيتهم في المارو. غنضيف ملعقه من الكاكاو المور، ملعقه صغيره فقط، وغادي نعاود نخلط. قليل فقط. وهنا البنات مباشره غادي نضيفوا الخليط ديال السكر الثقيل ولوز بودره، غادي نضيفوا على المورانك ديالنا وغادي ندمجوا العناصر مع بعضها. غادي نبقاو نخدموا الخليط ديالنا بهذا الشكل، نحاولوا ما نبالغوش في الخلط، نبقاو مستمرين بهذه الكيفيه.
مرة البنات نقلبوا الخليط ديالنا، نهزو السباتيل ديالنا ونشوفوا الا كان الخليط نازل كيتقطع، نزيدو شويه. وكيف ما قلت لكم ما تبالغوش في الخلط حتى يجرى لكم الخليط وتخسر لكم المكرونه. بقاو ديروا 2 المرات او 3 وقلبوا الخليط بهذا الشكل. انا راه ما قطعتش الفيديو باش تشوفوا شحال خدا ليا ديال الوقت. تقريبا البنات الخليط ديالي راه واجد، غنزيدو غير واحد شويه فقط. كيف ما كتشوفوا. ودابا البنات بعد ما وجد ليا الخليط هنايا في الطاوه ديالي، سمحوا لي على هاد الورق ديال الفرن. جيت نقلب لقيته ما تقاد ليا، واستعملت هذا اللي ديجا مستعملاه. طيبت فيه الفقاس، رسمت فيه دوائر على هذا الشكل، دوائر غير صغيره واخا كتبان لكم في الكاميرا شويه كبيره، المهم راهي صغار. ودابا غادي ندوز ندير الخليط ديالي في البوش. وهنا البنات غادي نبداو غنبدا نعمر الدوائر ديالي. وغادي نكمل بنفس الكيفيه حتى نكمل جميع الدوائر اللي عندي اللي رسمت.
وهنا بعد ما كملت غادي نحاول نضرب باللاطه ديال الفرن فوق سطح العمل بهذه الطريقه باش يتحلوا لينا دوك الفقاعات اللي كيكونوا في المكرون ما كيخسروش لينا في الطياب. ومن بعد غادي نخليوهم 30 دقيقه او اكثر من 30 دقيقه، ممكن 30 ممكن 35 حتى ل 40 دقيقه باش ينشفوا لينا المكرون، عاد باش ندوزو لطريقه الطهي. دابا غادي نخليهم حتى ينشفوا ونعاودو نتلاقاو. هنا البنات بين ما غادي يوجدوا ليا لي مكرون ديالي بين ما ينشفوا حطيتهم باش ينشفوا، غادي ندوز باش نحضر لاكاناش باش غادي نعمر لي مكرون ديالي. في المقادير ديال لاكاناش عندي 80 غرام ديال الشوكولاته السوداء، 80 غرام ديال الكريمه السائله. بالنسبه للكريمه السائله انا استعملت فرحه، ممكن تستعملوا هولالا او اي كريمه سائله اخرى. وعندي 40 غرام ديال الزبده. ودابا غادي ندوز لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير غادي نضيف الكريمه السائله كسرونه، وغادي نديرها فوق النار حتى تطلع ليا فيها الغليه ونحيدها. هنا بعد ما غلات ليا الكريمه السائله ديالي غادي نضيف عليها 80 غرام ديال الشوكولا، وغادي نخليها واحد شويه، ما نخلطوهاش دابا، غادي نخليها واحد شويه. وبعد ما نحسو بالشوكولا ديالنا دابت مع الكريمه غادي نبداو نحركو. كنحصلوا على خليط بحال هذا الشكل، كيكون عاطينا واحد اللمعه. كنحسوا بالخليط ديالنا دفا واحد شويه، مبقاش سخون بزاف. كنضيف 40 غرام من الزبده، وغادي ندوبو الزبده مع الكناش ديالنا ونخلطوه حتى تذوب. هنا بعد ما خلطت الخليط ديالي مزيان حتى تجانسوا جميع العناصر، غادي نصبوا الخليط ديالنا فشي اناء. وغادي نختار بلاستيك غذائي على هذا الشكل، وغادي ندخلوه للثلاجه بإذن ما نطيبوا لي مكرون ديالنا ويوجد لينا الكاناش، ونتلاقاو باش نكملوا طريقه التزيين.
هنا نسيت البنات ما قلت لكم قبل ما ندوز للمرحله ديال تزيين المكرون. هنا بعد ما نشفوا ليا دازت تقريبا خدوا ليا 35 دقيقه ديال الوقت حتى نشفوا. وهنا الا بغينا نعرفوا واش نشفوا كنقيسوا لي مكرون ديالنا غير هكا بشويه وكنلقاوهم ما بقاوش كيتلصقوا بزاف صافي. وكان في هذه المرحله غنكون شاعله الفران على نار متوسطه حتى كيسخن، وكندخلوا لي مكرون ديالنا وكنقصوا الفرن ديالنا على درجه حراره قليله بزاف ناقصه، ونخليوهم يطيبوا على خاطرهم. مره نحلوا الفرن ديالنا ونقلبوا لي مكرون الا لقيناهم نشفوا ما نخليهمش يتحمروا بزاف، غير نلقاوهم نشفوا وبداو كيتهزوا من الورق الفرن صافي نعرفوا بلي راه طابوا ونخرجوهم. ونخليكم البنات حتى يطيبوا لي مكرون ديالي وغادي نتلاقاو باش نشوفوا طريقه تزيين لي مكرون. هنا البنات بعد ما خرجت لي مكرون ديالي من الفران كيكونوا على هذا الشكل. هانتوما كتشوفوا راه كينجحوا لينا الا تبعنا غير المقادير كيف ما عطيتهم لكم الطريقه اكيد غينجحوا لكم. وبالنسبه لاكاناش ديالي حتى هو انا راه ما خليتوش حتى برد مزيان، ممكن تخليوه ليله كامله والغد عاد تستعملوه. المهم انا غنعمر به دابا شي وحدين وغنخليه حتى يرتاح مزيان عاد باش نكمل التزيين ديال الاخرين. غادي ندير دابا الخليط ديالي لاكاناش في واحد البوش، ممكن ديروا غير بلاستيكه بهذا الشكل. وتخويو لاكاناش ديالكم هنا كيف ما قلت لكم انا غنزين غير شي وحدين اللي غنستعملهم دابا، والاخرين اللي ما غاديش نستعملهم دابا غنخليوهم حتى نبغيوهم عاد باش نعمروهم بلاكاناش. غير بهذا الشكل البنات. حتى اللي ما عندوش البوش ممكن يديرها بهذه الطريقه. وغنحاول ندير واحد الثقب صغير هنا بسم الله، وغنحاول ندير واحد الكميه كتجي على هذا الشكل. غنستمر بنفس الكيفيه وهذا البنات هو الشكل النهائي ديال المكرون ديالنا بطريقه مبسطه وغير في الفرن ديال الغاز. هانتوما من الاحسن البنات تخليو لاكاناش تبات ليله كامله، انا راه ما تسنيتش عليها تبات. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجيو معلكين من الداخل. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشاركوا في القناه وديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والى حلقه قادمه ان شاء الله.